اونلي شو انت وياه. طيب احكي شو هو. تعرف يعني اونلي؟ بس اونلي تعرف يعني اونلي؟ ايه شو يعني؟ وحيد او لحاله. عبود انت المايك اقول لك اسمع. انت هيك المايك في طواي جنبي. كمل تضرب منك له. طواي ما بيمشي حال، بدك مزهرية. طب اسمع الخزاني بمشي الحال. شباك بدي فك امه. الحشو فيه. يا تخيل يا عبود نكون نايمين وحمودي متعشي لك فطور فاصولية ويضرب لك 3 مدافع ونكون تكون نايم وعلى لا يوصل لا. الكفر. لا لا عبود تخيل حمودي يشخر حدي ونحن نايمين. ما هو هيك بيعمل. لا بعرف. الله يخرب بيتك، انا بحياتي ما شخيت يا إيه، بحياتي ما شخيت يا طيب يوم اللي نمت بالوش توجذر وعبود قال لي انطروا لي نفيق. عبود اقسم بالله انا قاعد عم يخرب بيت التناقض اللي عندك. لما سألتك يا علاء أنا وقت شخيت انت قلت لي لا. ايه على اقول له حمودي ايه طيب شو هو حمود هيك اول شيء كان عم يقول وخايا شو مفكرين الدب يعني. اسمع وعم اقول له حمودي وقفت شوي هيك عم العب بالجوال بدا الله ياخذك كذاب. بغي افلام كذاب الله يخرب بيتك. انا عم قلق من الخوف طلع. ايه احلف والله علاء كان بده يغير الموقع كامل. أخيرا خلصت الأنيميشن، شغل 4 شهور. الفيديو ولا واحد منهم أنا. استعرنا صوت الهومز من الديسكورد. أول فيديو أنيميشن، وش تتوقع أسوي يعني؟ اونلي شو هذا هو الأنيميشن القديم. تعرف يعني اونلي؟ بس اونلي تعرف يعني اونلي؟ ايه شو يعني؟ وحيد او لحاله. عبود انت المايك اقول لك اسمع. انت المايك في طواي جنبي. كمل تضرب منك له. طواي ما بيمشي حال، بدك مزهرية. اسمع الخزاني بمشي الحالة. شباك بدي فك امه. الحشو فيه. باب. تخيل يا عبود نكون نايمين حمودي متعشي لك فطور فاصولية ويضرب لك 3 مدافع تكون نايم وعلى لا يوصل الكفر. لا عبود تخيل حمودي يشخر حدي ونحن نايمين. ما هو هيك بيعمل. بعرف. الله يخرب بيتك، انا بحياتي ما شخيت يا إيه، بحياتي ما شخيت يا طيب يوم اللي نمت بالوش توجذر وعبود قال لي انطروا لي نفيق. عبود اقسم بالله انا قاعد عم يخرب بيت التناقض اللي عندك. لما سألتك يا علاء أنا وقت شخيت أنت قلت لي لا. علاء. اسمع عم قل له حمودي إيه طيب حمودي شو هو حمود هيك اول شيء كان عم يقول وخايا شو مفكرين الدب يعني. اسمع وعم قل له حمودي وقفت شوي هيك عم العب بالجوال بدا الله ياخذك كذاب. بغي افلام كذاب الله يخرب بيتك. انا عم قلق من الخوف طلع. ايه احلف والله علاء كان بده يغير الموقع كامل. شكرا على المشاهدة.